النص بعنوان كاس وكراس. أصب الذكر في كاسي، أصب الذكر في كاسي، فينضلق على الورق إحساسي. بعدا أعلنته مني، ومنك ما أعلنت إفلاسي. أصب الذكر في كاسي، فينضلق على الورق إحساسي. بعدا أعلنته مني، ومنك ما أعلنت إفلاسي. على باب عمال وبوابتي مشفرة، وطيفك يخترق كل حواجزي. ووالله ما دريت كيف غافل حبك كل حراسي. وكلما حان وقت ذكراك أسمع مؤذنك، وللصلاة تقرع كل أجراسي. وكلما قلت لن أجيبك، وكلما قلت سأنساك، ضميري يجرجرني إلى المذبح ويطعنني في قلب إخلاصي. وكلما أقسمت يستجدني قلمي، ويفتح جلدتيه أمامي ككفين يدعوان الله كراسي. فأعود أصب الذكر في كاسي، فيندلق على الورق إحساسي. أنا بدونك جسد بلا دم، بلا عصب، بلا روح، بناء على شفا جرف هار، بناء بغير أساس. بدونك أنا كلام، أي كلام، لا سطر يحويني، وجملي تائهة في بياض الصحف، وبلا جملك فارغة كل أقواسي. وأعود مرة أخرى، أفتح من جديد صندوقي، أخرج منه صورتك، أخرج منه صورتك، فتنزل دمعة مني، أردد أنا اسمك، فأشهق شهقة كبرى تخرج كل أنفاسي. شكرا.